متعقد كبير، متعقد كبير. وصبحت المدرسة يعني غير متقنعين بها، متقنعين بها. حتى التلاميذ كان عدة يعني يتناقضوها كتير. ولكن لما نراو يعني ضخم هذا الجهاز من حانت الوقت. الشيء اللي لاحظناه ان بعض الامور يعني طبقت بلاك بصفه غير منجزه. نعم. وامور اخرى لا طبقت، لم تطبق اصلا. كيف نسيروا كامل هذه الامور ونعطوا بجديه نوعيه في التسيير. نفذ يعني وقاموا في الوزاره التربيه الوطنيه بعده باغ حصات تكوينيه، وكذلك عدم التزام قوي. نقول لك باللي انا بجسدي افتجأت يعني بالحضور بالتحضير. فكي نقول لك انا افتجأت. خص واحد كيش يقولوا يقيس نفسه على سو كون ابل اون موين جينيرال. نعم، يقيم نفسه. نعم. بين باللي كانت نوع من التقلق في المادة الفلسفة. نعم. نوع من تقلق في المادة الفلسفة. نعم. بصفة خاصة، لأن في هذه المادة الفلسفة ما كانوش بالك متواضعين باش تكون عندهم أسئلة تركيبية. ما كانش لازمهم يكون عندهم نفس من هذا السلوك. طيب. وهذا السلوك يمكن يظهر أن كاين نوع من التخفض من السلطة، ولكن بظروف خاص. فهذا الملتقى ما جراش. فالاقتراحات اللي قاموا بها كل شركاء وهذه اللجنة فنتناقشوها في جويليا. وهذه النقطة الأولى اللي لابد نتخلوا منها كيفاش يعني في 2008 بصفة يعني اكسبسيونال قاموا بهذه العمليات تاع تقصيص في البرنامج. أصبحت مكسب. نظن باللي الحوار والنقاش الوسائل ضرورية وإجبارية باش يكون يعني جهاز بهدوء. و14 و15 لاني سكولير نقدروا بلي يكون عدة شيء جديد. ولكن احنا غادي ندخلوا في طريقة كيش يقولوا عمقة في المستقبل. عميقة. نوعيو الانعكاسات يعني بعض السلوك تصرفات. نعم. فعلى كل حال وعلى الأسف فهذا البرنامج اللي فيما خص مدرسة باريس هي في الحقيقة شيء اللي هام جدا أن التلاميذ لما يمشيوا للمؤسسات التربوية يمشيوا باش يقراوا، يمشيوا باش يتعلموا. وشيء اللي هام جدا خاصة الشيء اللي كان صرا في المؤسسة هذيك أن التلميذة كانوا وصاوها، ولكن خرجت في لاكور. وفي هذه المدرسة راها مداورة جوار عدة عمارات و دونك دو مانيير تري اوستونتاتوار. هذه هي دونك بالنسبة للمديرة المؤسسة في مرس بريد دارت غير خدمتها فقط، وما كانش مؤسسة هنا وين التلاميذ. انت راه عندك 1000 تلميذ، دونك انت
كأب لما تبعت وليدك أو بنتك لماذا؟ دونك احنا نظنوا بلي هذه الممارسات تندار في الدار في المنزل، ولما يروحوا للمدرسة دور المدرسة وهي تعليم وتعلم. شكرا. مبدئي أنا لا أعلق على الخبر الإعلامي. لم أطلع في صفتي كوزير ولا صفتي كإطار ولا كمثقف على قرار رسمي من طرف وزيرة أو وزارة التربية الوطنية سوى ما تداولته وسائل الإعلام، وأنا لا أعلق على وسائل الإعلام احتراما لوسائل الإعلام وحفاظا على الموضوعية التي تقتضيها مثل هذه المشاكل المثيرة للجدل. الذي أعرفه أن برنامج وزارة التربية الوطنية في مجال التربية الإسلامية والعلوم الإسلامية عملت وزارتي مع السيدة الوزيرة في عمل جواري وعميق لمراجعة المناهج وتقوية قيم الإسلام والوسطية والاعتدال والانتماء الحضاري الجزائري. لا أعرف هناك موقفا ضد هذه المبادئ ولا ضد الصلاة ولا ضد الآية الكريمة، وعندما يحصل ذلك فإن أول من يعرف هو مجلس الحكومة الذي تنتمي إليه الوزارة والتي تنتمي إليه والذي ينتمي في مجموعه إلى السيد رئيس الجمهورية، حكومة رئيس الجمهورية الذي نعرف مبادئه ونعرف دفاعه على الإسلام والتزامه بترقية مبادئه وقيمه. فيديو كما بلال بن رباح كما الرسالة، سي دو باراي او ميم، سي دو باراي او ميم. جو نو كوموند ابدا، لن اعلق على ما يحصل في وسائل التواصل الاجتماعي ولا في الاعلام. جواد سي كلار، انا ضحيه هذا الشيء، وعلاش حتى ندير واحد اخر ضحيه معاه. قطاع التربيه وعن وزيره التربيه بالذات قيل انه تم سحب كلمه البسمله من الكتب المدرسيه، اليوم لقيناها في كتاب التربيه الاسلاميه. لماذا كل هذا الامر يقع في وزاره التربيه الوطنيه؟ للاسف. وحتى عن الوزيره. وي انا نقول للاسف، بما ان كامل هاد الخطابات اللي راحنا نلقاوها يعني الخارج في المحيط ما تخدمش تماما لقطاع التربيه الوطنيه. هي فقط تحب تقول لك الفو ريدوير، تحب تقلص الدور القطاع التربيه في الشيء اللي تكلمت عليه الان، في الجانب كما البسمله، او في جانب اخر وهو اونيكمون مادي، يعني المطعم المدرسي، النقل المدرسي، والانشغال ليس موجود على الجانب البيداغوجي اللي هي المهمه الاساسيه. لما العائله تبعت وليده ولا الطفله في المدرسه باش يخرج بكفاءات، حاسبنا على هذاك الشيء، و يعني كل المجهود اللي احنا نقوم به مع الطاقم التربوي باش نحسنوا المستوى ودرجه الكفاءات للتلاميذ، وكذلك كيفاش نعتمدوا على منتوج جديد اللي هو يعبر على هذا المجهود. وللاسف تسيس القطاع او الجانب الايديولوجي فيغطي الجانب تاع البيداغوجي واللي هو الاساس القطاع التربيه الوطنيه. نعم سيد. السلام عليكم.